لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لن حرف نفي ونصب واستقبال. تنفعكم، تنفع فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، والكاف ضمير متصل أو ضمير المخاطبين مبني على الضم في محل نصب مفعول به مقدم، والميم علامة جمع الذكور. أرحامكم، أرحام فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، وأرحام مضاف، والكاف ضمير متصل ضمير المخاطبين مبني على الضم في محل جر بالإضافة، والميم علامة جمع الذكور. ولا الواو عاطفة، لا صلة لتأكيد معنى النفي. أولادكم، أولاد معطوفة على أرحام في أرحامكم، والواو عاطفة. وعلامة رفع أولادكم الضمة الظاهرة على آخرها على الدال، وأولاد مضاف، والكاف ضمير متصل ضمير المخاطبين مبني على الضم في محل جر بالإضافة، والميم للجمع أي لن تنفعكم قراباتكم ولا أولادكم الذين توالون الكفار من أجلهم. يوم ظرف زمان منصوب على ظرفية متعلق بلن تنفعكم وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، ويوم مضاف، القيامة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. يفصل فعل مضارع مرفوع لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو أي الله سبحانه. بينكم، بين ظرف مكان منصوب على الظرفية متعلق بيفصل وهو مضاف، والكاف ضمير متصل ضمير المخاطبين مبني على الضم في محل جر بالإضافة، والميم للجمع أي يفصل الله بينكم وبين أقاربكم وأولادكم، والجملة الفعلية يفصل بينكم في محل نصب حال، والله بما تعملون بصير. الواو عاطفة، الله لفظ الجلالة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. بما الباء حرف جر، ما اسم موصول مبني على السكون في محل جر بالباء، والجار والمجرور متعلقان بالخبر. تعملون فعل مضارع مرفوع لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم وعلامة رفعه ثبوت أو ثبات النون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو ضمير متصل في محل رفع فاعل. بصير خبر المبتدأ الله مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، وجملة تعملون صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، والعائد أو الراجع إلى الموصول ضمير محذوف منصوب المحل لأنه مفعول به، والتقدير بما تعملونه. ويجوز أن تكون ما مصدرية وجملة تعملون صلتها لا محل لها من الإعراب، وما بعدها بتأويل مصدر في محل جر بالباء، والتقدير بأعمالكم.